نسمع الصوت كل كلب نروح نجري، نسمع الصوت. الناس يقبضوها بالقبيضة، يقبضوها بترشة، يقبضوها بفخ، انا والو. انا نسمع صوت نروح نجري كل عقهم كل هاش. صوت نروح برا الزون نروح عادي، ننفخو ولا ينفخني ونجي جاي. انا حمار شي. اللعبة دارينا هذه للاذكياء بصح يبدو بانه خارج الاطار اوله. انا والله لا سامحوني، انا والله لا فيا دودة تاكلني هكا. وراه ما كانش، وراه اوه كان. كاين يا خويا كاين. لو واو جيت تلقى برك حشك الايم راح يرقص واحد الرقص ياك تن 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 هاك يرقص هاك الايم وجبتهم. هنايا اول شي تعمل يطلع مالك اخويا. الله يا بابا وحكمتني الخضراء ويا عيني يا ورمة وكل شي.